اوبا، اجوا الشباب الحلوين، تفضلوا، اهلا وسهلا بكم في مساج النهاية السعيدة، اقصد النهاية السعيدة للمساج الصيني. اقول لك العفو، رايدين نسوي مساج مضبوط. مساجنا اصلي وما مغشوش. اي بس صيني يقول لك يعطل هوايه. حبيبي، مساجنا بضمان 10 سنين. هسه شو تريدون؟ من الصرة وفوق لو من الصرة وجوه؟ احنا نريد من الصرة وجوه. مو مشكلة، بس الاخ راح ننطي من الخشم وجوه. بنات تعالوا. اني اخذ المربربه. وانا اخذ المجعمره. اختي، اريد تطيحين الزنجار كله. عيوني، انت متيه، روح حمام سوق، احنا عندنا مساج بس دلع. دلع؟ وين راح؟ راح اصارحك بحقيقة، اني بي ايدز. شنو معناته؟ يعني ابو خريان بس بالانجليزي. هسه لو بيش كلب اجرب هم ما عندي مشكلة. انت شو اسمك؟ اني اسمي شلش. فديتك شوشو، بس اريد اخذ سيلفي وياك ادزها لامي للصين، اريد اشوف الفحوله بالعراق. اي ليش لا، احنا ترى ولد الملحه. اشرد، اجت الشرطه. ولك دعبوني اشرد، صارت كبسه. ولو اني ما احب الكبسة، احب البرياني. ها علود، صورته؟ لك صاروا سينما اطلس.